السلام عليكم خوتي الرجاوي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كالعادة الدراري، فيديو جديد، موضوع جديد. هذا الفيديو الدراري غيكون خفيف ظريف الدراري. ندويو عليه على واحد جوج نقاط. اول حاجة نرحبوا بمهدي موهوب اللي اصبح لاعب فريق الرجاء البيضاوي بعقد يمتد ل3 سنوات. مرحبا به في الدار الكبيره، مرحبا به في دارو، بحكم انه لاعب اللي ما نقولوش لاعب، نقولوا واحد من الجماهير الرجاويه، واحد اللي كيعشق فريق الرجاء البيضاوي، كيشجعهم من المدرجات. اذا مهدي موهوب عارف اللي عليه، عارف شنو هو تابعو، عارف الجمهور ديال الرجاء كي داير، عارف الرجاء كي دايرة، عارف شنو هو عليه وشنو هو اللي ما عليش وشنو هو خاصو يدير. نتمناو يعطي ال maximum ديالو لفريق الرجاء البيضاوي، نتمناو يكون في حسن الظن جمهور فريق الرجاء البيضاوي، ويكون في حسن الظن الطاقم التقني وكل شيء كاع اللي تاقوا فيه. الجمهور كامل رحب به، الجمهور كامل دعمه، كلشي بغاة حتى هو يجي الرجاء. علاش اللي بغانا راه بغيناه. نتمناو يقدم كل اللي عنده ان شاء الله الفريق ديالنا الغالي، وحنا كذلك غادي ندعموا اللاعب باش يعطينا اللي عنده. ومرحبا بك عاوتاني في داركم. الدراري، النقطة الثانية اللي غندويو عليها هي المباراة ديال الجيش الملكي، مباراة باللي صعيبة الدراري، ماتش اللي ماشي ساهل، بحكم اننا غنلعبوا مع فريق اللي واخد الدوري السنة الماضية. اذا المباراة اللي غتكون صعيبة، حتى هما غيجيو عندهم 3 points، حتى هما غيجيو يبغيو يديو 3 points ولا نقطة على الاقل. لذلك خاصنا نكونوا مجندين، خاص يكون كل التركيز اللاعبين، كل التركيز الطاقم التقني، نلعبوا كورتنا ان شاء الله وغنربحوا ان شاء الله، حيت محتاجين لهذا الفوز هذا اللي خلينا اننا نمشيو مزيان في البطولة الوطنيه، حيت النقاط كيتجمعوا من الاول. وعندنا ماتش الثالث اللي هو ماتش صعيب contre المغرب فاسي، اللي اصلا انا البطولة الوطنية ديالنا حتى شي ماتش ما ساهل، فهمتيني، خصوصا لا غيلعبوا ضد الرجاء البيضاوي. اذا كلشي غيعطي ال maximum ديالو ضدك. نتمناو تكون قراءة جيدة من المدرب مجريات المقابله، بحكم ماتش صعيب، فهمتيني، وانه راه مشى تفرج في الماتش الاخر ديالهم في المحمديه. نتمنى يكون جمع جميع المعلومات اللي غتفيدو في هذه المباراة هذه. وحنا كجماهير غندعموا الفريق ديالنا، غنساندو الفريق ديالنا. كيف شفتوا راه تقريبا ال ticket كامل تقطع. جمهور حاضر بكثافه، جمهور جاي من شحال من مدينه. شحال من واحد كيصيفط لي message على ال ticket، راه ال ticket تقريبا راه ما بقاش، جايين من بلايص اخرين. لذلك الدراري، الوصية ديالي كنوصي جميع الرجاويين، جميع الجماهير الرجاويه، اللي كاع اللي غيمشي لل terrain يمشي يتفرج، يمشي سالم، يجي غانم، يرجع عند والديه ويعطي ال maximum ديالو، يعطي كامل جهدو كيف خلاو la Voce دمو يحرقوا على قبر الرجا بالغواش وكلشي بالتشجيع. وان شاء الله يتاتى لينا المصير ونربحوا 3 points اللي يعني غتكونوا محتاجين في الدورات الاخيره. تلقى ضروري هذيك 3 points ولا شي حاجة اللي غتلقى في terrain ضروري غتكون محتاج ليها، فهمتيني. لذلك جماهير تكون واعية بالمسؤولية اللي عليها، بنادم يمشي يشجع ويرجع لدارهم. بحكم حيت محال الجماهير الاخرى محال يجيو. بانوا لي الجرا تقطعوا ال zone 4 بحكم الحساسية اللي كاينه وداكشي اللي طرا الماتش الاخر في ديال الرجاء وبركان في نهائي كاس العرش، يعني تقريبا ما غيكونش déplacement ديالهم. الجماهير الرجاويه اللي حاضره، غنساندو الفريق ديالنا طيلة 90 دقيقه. شجعوا الفرقة ديالنا ان شاء الله، وان شاء الله نرجعوا رابحين ونرجعوا ب 3 points. و واحد النقطة الدراري على داك اللي مشى كان كيلعب عندنا الله، مشى الله يعاونو، مبقاش محسوب علينا. اللي بغانا راه حنا بغيناه، واللي ما بغانا يا مرحبا، فهمتيني. مشى اختار ديك الطريق، الله يسهل عليه. حنا كنعرفوا الفريق ديالنا، كنعرفوا الرجاء البيضاوي ديالنا. كل الدعم لهادو اللي كاينين معانا دابا. نتمناو لهم الخير، نتمناو لهم مسيره موفقة هاد السنة هادي، وان شاء الله يعطيونا اللي عندهم، حتى حنا راه ما نبخلوش عليهم داكشي اللي عندنا. وديما رجاء والله يعلي الدرجه، وتعيش وعيش اللي بغاها.